السلام عليكم المتابعين ديالنا، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كي مع الصحه؟ مزيانين؟ نهاركم مبروك. اليوم ان شاء الله غادي نقدم معكم الحريره ديالي. كل واحد زعما الحمد لله كلشي كيعرف يدير الحريره، كل واحد الطريقة ديالو. صافي، غير هنا واحد الطريف تاع اللحم. هادي عندي بصله محكوكه، بسم الله. هذا عندي الحمص فركتو. هذه عندي مطيشه في الفريغو مصوبه. عندي مطيشه نصوبها في الصيف، عندي موجودة الحمد لله. انا درت هاد المطيشه، قلت لكم درتها من الصيف. هذه مطيشه كتكون رخيصة في الصيف، كنشري بزاف وكنغسلها مزيان ونخليها تقطع ونديرها في الطنجره طيب، خليها طيب مزيان تشرب ديك الماء ديالها ونطفي عليها تبات. الصباح ندوزها في مولينكس، نطحنها كاملة في مولينكس ونصفيها في الصفايه. صافي، وكتخليوها هكا الحريره كتبقى في الفريغو. دابا هاد الوقيته كتكون مطيشه غالية، وديك الوقت الصيف الحمد لله كيكون الخير موجود ديال المطيشه. هي زعما الطريقة ديالها سهلة، ولا بغيتو عاود تخليو النص ديالها كديروا معاها البصله وديروا معاها الطريقة ديال خليوها البيتزا، كيخليها خاصة البيتزا، وهكا اللي ما فيها لا بصله ولا خليو الحريره. بسم الله. هذا عندي سكين جبير. الابزار باش ما تجيش حارة شوية. خرقوم، الملح، شوية الزيت، كندير البلدية، كندير جوج ديال الكنور، واحد ديال السمن ها هو، واحد تاع الحريره. انا كنديرو في البداية ديال الحريره، مابقاش تطلع الحريره غنديرو. ودابا ان شاء الله غنطلع نجيب الكرافس والقزبر من السطح وتابعوا معنا. انا قلت لكم غنطلع السطح نجيب الكرافس، وهذا الكرافس ديالي عندي في السطح تبارك الله، رمضان كامل كندير منه لا ولا قزبر ما نشريش كاع. انا شتي تبارك الله كي داير، بسم الله. ها تبارك الله الكرافس، شوف تبارك الله. هذا القزبر يلاه مايض، والاخر عندي واجد. هذا فليو عندي هنا تبارك الله. تبارك الله، يعني اللي عنده زعما السطح يدير هكا واحد الفاز فليو، واحد النعناع، الشيبة تبارك الله عندنا. هذا هو القزبر مزرع تبارك الله. اش كيداير القزبر؟ بسم الله. هذا القزبر شوف تبارك الله كي داير القزبر والكرافس، واحد الريحة فيه زعما شحال نقول لكم، واحد الريحة غزاله. هذا هو ديك القزبر والكرافس اللي جبت من السطح، انا طحنته في الهشوار، صوبته في الهشوار. بسم الله. دابا انا رويتها بالماء هي، ونديروها طيب ان شاء الله، ونتلاقاو ملي نجيو ندوروها. نبلعو عليها. يعني بعد ما طابت غادي ندوروها. انا مولفه ندورها بالخميره البلدية، الخميره البلدية ما ربيتهاش البارح نسيتها، نديرها الطحين. بسم الله. ندير الشعريه، ندير كلشي بخطانيه. شويه مطيشه تاع الحك باش كدير اللون شويه، خاطر مطيشه بزاف تاع الدار. هذاك الطريف د اللحم اللي نطابني عاد قطعته بالمقص كيطيب مع هاد الحريره، ورجع نقطعو بالمقص نردو للحريره. من بعد ما طابت الحريره ديالنا هي هذه، هاكي جات غزاله. ايوا صافي، تنجيو نقدموها معكم ان شاء الله. بسم الله. من بعد ما طابت الحريره ديالنا هي هذا، نقدموها معكم ان شاء الله. جات غزاله والقزبر مسندل والريحه ديالها عاطيه. ديروها ان شاء الله وجربوها الحريره ديالنا وتاكلوها بالصحه والهنا. هذا الطبيطات معمرينها هما، شي مرة ان شاء الله نديرو معاكم. صوبتهم بالدم معمرين زوينين كيجيو. الفيديو الجاي ان شاء الله نصور نشاركهم معاكم. السلام عليكم، وتاكلوها بالصحة والراحة والهنا ان شاء الله، بالصحة فطوركم.